تنطلق السيارات إلى مكة المكرمة، تنطلق في رحلة إلى أعماق التاريخ. إنها لا تطوي الأرض، إنما تطوي السنين والأحقاب والأجيال. يوم عرفة، اليوم 9 من ذي الحجة. الكل مندفع متطلع إلى الله، الكل متوجه بقلبه وعقله وبصره إلى خالق السماوات والأرض، رب الكون العظيم. وتشرق الشمس ويزداد دعاء الحجيج دعاء صادقا نابعا من القلوب المؤمنة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. صور متلاحقة تعبر عن الماضي والحاضر، الجميع في نفس الاتجاه، راجلين أو راكبين، شبابا كانوا أم مسنين، الجميع إلى غاية واحدة، إلى مكان واحد، إلى سهل عرفات، إلى جبل الرحمة. هذا هو الحجيج، وقد استقر في السهل الفسيح، خيام بعد خيام يفد على القصر الملكي العامر في منى وفود الحجاج وشيوخ القبائل وكبار المسؤولين للسلام على حضرة صاحب السمو الملكي الأمير فيصل المعظم. ويصافح سموه الكريم الزوار، راجيا لهم جميعا حجا مبرورا وسعيا مشكورا. يتجه الجميع إلى المسجد لأداء فريضة صلاة الظهر. ويستعد الحجاج للعودة إلى أوطانهم شاكرين الله على فضله ونعمه، ويتجهون إلى مكة المكرمة، إلى الحرم المكي الشريف، فيطوفون طواف الوداع.